السلام عليكم. دائما تتم السلسلة ديال تجهيز الاراضي الحضريه، هاد السلسلة اللي عندنا فيها بان كنخصو كل فيديو لواحد تجهيز معين، اللي الا كنا مقبلين باش نجهزوا واحد الارض خصنا نتاخذوا مجموعة من الاجراءات الادارية والتقنية. غنشوفوا ان شاء الله في هذا الفيديو الربط بالماء الصالح للشرب، كيفاش نربطوا واحد التجزئة ولا واحد البقعة ارضية اللي حنا في طور التجهيز نربطوها بالماء الصالح للشرب، وكيفاش الاجراءات التقنية والادارية وحتى التكلفة ناخذوا عليها شي فكرة، والمراحل اللي كيتخادهم التجهيز ديال واحد الارض. donc نذكر الاخوان بالتجهيزات اللي يمكننا نقولوا بان واحد الارض راها مجهزة وصالحه للبناء. شنو هما التجهيزات بعجاله؟ donc عندنا تجهيز بالكهرباء، تجهيز بالماء الصالح للشرب، تجهيز والربط بالواد الحار او le réseau d'assainissement، تجهيز ب un réseau ديال les poteaux d'incendie اللي كطلبوا الوقاية المدنية، وعندنا تجهيز بالاراضي الخضراء الا كان عندنا des espaces verts، وتجهيز بشبكة الهاتف ولا ب le réseau téléphonique. donc ان شاء الله غنشوفوا الربط بالماء الصالح للشرب، غنشوفوا جميع الجوانب اللي كتخص هذا الموضوع هذا ديال الربط بالماء الصالح للشرب. واول معلومة اللي نبداو بها هي خصنا نتحراو ونشوفوا ديك القطعة الارضية ديالنا في اش من منطقة كتواجد. كما فايت لي شرت في الفيديو ديال الربط بالكهرباء، تنحددوا شنو هي المؤسسة اللي كتشرف على ديك المنطقة بالنسبة للربط بالماء والكهرباء. donc الا كانت شركة خاصة اللي موكل لها بان تسير هذا القطاع كنلجؤوا ليها، كان المكتب الوطني اللي الماء والكهرباء كنلجؤوا ليه. كمعلومه اولى خصنا نعرفوا البقعة ديالنا فين كتواجد، واش في هذا النطاق ديال المؤسسات الخاصة ولا في النطاق ديال المكاتب اللي تابعه للدولة اللي كتشرف على الماء والكهرباء، l'ONDE. donc هذه اول معلومة نتحراو عليها، ان ال terrain ديالنا فين كيتواجد. من بعد ملي كنعرفوا عندنا جوج ديال الحالات. donc الا كان البقعة الارضية ولا الارض اللي بغينا نجهزو كتضم ولا كتنتمي لواحد المنطقة اللي كتسيرها شركات خاصة، نعطي مثال كاريدال ولا امانديس ولا ليديك. donc هاد الشركات هادو ديك الساعة كنتواصلوا معاهم avant، كتكون عندنا واحد الدراسة اللي كنا درناها مع واحد مكتب الدراسات. هاد مكتب الدراسات كيعطينا الدراسات ديال جميع التجهيزات، الكهرباء، كيعطينا الماء الصالح للشرب، l'assainissement. donc تنشوفوا هذيك الدراسة اللي دار لنا مكتب الدراسات، وكنتواصلوا مع ديك الشركة الخاصة كما قلت لكم، الشركة الخاصة اللي كتشرف على التسيير ديال هاد الربط ديال هاد النوع ديال التجهيزات، le service ديال l'eau potable، المصلحة اللي كتشرف على الماء الصالح للشرب. وكنكونوا واحد ال dossier اداري اللي كيضم وثائق ادارية اخرى، le statut، المالك الا كان شركة، المالك الشركة كانت شخص ذاتي، كيكون copie ديال la carte nationale، وكنوافيوهم بهذه المعلومات، وكيبدا معاهم ال contact والتواصل على اساس نوصلوا لشي version finale ديال الدراسة. bien sûr المكتب الدراسات اللي قام لنا بالدراسة خصو يكون عنده agrément ولا واحد الرخصة ديال هاد الشركات الكبرى، حيت كيتعاملوا هما مع مكتب دراسات اللي تيكون عنده l'agrément certain، عنده des références، عنده des projets اللي خدمهم، باش تكون سهولة في العمل وفي التنسيق ما بين هاد الشركات وما بين مكتب الدراسات. من بعد هاد الشركات كيوافيونا ب les remarques ديالهم و les rectifs، وكيكونوا كيتواصلوا مع ال bureau d'études. من بعد حتى تيفاليديو معنا les plans l'étude ديال الماء الصالح للشرب، كيعطيونا bon pour exécution، c'est-à-dire بان الاعمال ممكن انها تنفذ دابا من بعد ما استوفينا جميع الملاحظات ديال القسم التقني ديال الشركة اللي كتشرف على ديك المنطقة. نحن نفتح هنا واحد القوس بان كاين شركات بحال هاد الشركات اللي قلت لكم رضا لديك، بحال دابا كاين المثال ديال بوزنيقه، كاين الشركة رضا كتشرف على الكهرباء ولكن ما كتشرفش على الماء الصالح للشرب ولا l'assainissement. donc بحال ها هي بوزنيقه تابعه للنطاق ديال التسيير ديال الشركة دريدال، ولكن حتى لدابا، حتى ل 2023 2024 حنا مقبلين دابا باش ندخلوا 2025، حتى لدابا الامور باقا متبعة l'ONE اللي متبعة اولا l'ONDE كما ولات السمية ديالها دابا، متبعة الماء الصالح للشرب ولا l'assainissement في هذه المناطق. donc ممكن بان شركة كبيرة تسير الكهرباء والمكتب الوطني للماء والكهرباء يسير لنا les réseaux الاخرين. donc نجيو للحالة الثانية اللي هي البقعة الارضية ديالنا ولا ديك القطعة الارضية ديالنا كتواجد في واحد المحل اللي تابع المكتب الوطني للماء والكهرباء l'ONDE. هاد الحالة هادي كيكون عندنا مكتب دراسات دار الدراسة ديالو، وعندنا des plans. كنراسلوا هذاك المكتب في ديك المنطقة وكنقول لهم عندنا واحد الارض بغينا نجهزوها، وهاد الدراسة ديالنا عطيونا الراي ديالكم. وبنفس الطريقة كيتفاعلوا معنا وكيعطيونا les remarques ديالهم، وكنبقاو نديروا les mises à jour و les rectifs حتى تنتوصلوا لواحد le plan ولا واحد الدراسة نهائيه. كنخلصوا واحد les droits كما قلت، وكنديروا معاهم واحد الاتفاقية signée cachetée ما بينهم هما وما بين الشركة اللي عندها مالكه المشروع، بانها l'ONE كتلتزم بان دير معنا مواكبه الاشغال وتسير وتحضر معنا في الاجتماعات ودير معنا ال PV، وفي الاخر ت réceptionner معنا دوك les travaux. Donc تنخلصوا كما قلت لكم les droits، واحد les droits c'est un pourcentage كنخلصوه على هاد المواكبه ديال الاعمال. ومن بعد كيعينوا واحد الشخص، واحد التقني ديال المصلحة التقنيه، اللي كيدير معنا l'ouverture de chantier وكيبدا معنا جميع الامور التقنيه. Donc هنا هضرنا على جوج ديال هاد الحالات اللي كيكون فيهم تسيير يا مع شركة خاصة ولا مع المكتب الوطني للماء والكهرباء. نجي هنا ونشير عاوتاني الموضوع ديال بالاساس هذا التزويد ولا الربط بالماء والكهرباء شنو هو؟ هو تزويد الماء الصالح للشرب لجميع les équipements ولا جميع المكونات ديال ديك التجزئه. كانوا عندنا بقع سكنيه، خص كل بقعة نوصلوا لها الماء ديالها. كانوا عندنا تجزئات تجارية ولا تجزئات صناعيه، كل محل ندوزو له ديال سميتو الربط بالماء ديالو. وعندنا واحد ال réseau اللي سميتو ال réseau اللي كتفرضوا علينا الناس ديال الوقاية المدنيه. حتى هما ملي كنبغيو نخدموا كانوا نديروا واحد ال plan architectural ديالنا، plan اللي صايبو l'architecte، وكنعطيوهم، كنقول لهم voilà، كنراسلوهم، راه عندنا واحد التجزئة غنبداوها، عطيونا l'étude ديالكم. هما كيديروا l'étude، كيعطيونا شحال من poteau d'incendie، هذوك البوطوات الحمر تشوفوهم هنا في الصور. كيعطيونا هما عندهم واحد المعايير ديالهم، donc تيحسبوا، تيشوفوا les lots، الكثافة السكانيه، الزناقي كي دايرين، واش كبار واش عراض، وكيحطونا les poteaux d'incendie اللي تا هما مبرونشين مع الماء الصالح للشرب، وعندهم ال réseau ديالهم وعندهم واحد la vanne ديالهم، donc تا هما كيدخلوا مع الماء الصالح للشرب. هاد التجهيز ديال العافية ولا ديال الوقاية المدنية تيكون تيتخدم دابا تا هو في هذه المرحله. Donc هنا شفنا الشق الاداري ومعلومات عامة وكيفاش تيتم هذا الربط. دابا نشوفوا الشق التقني ولا الشق ديال الاشغال، كيفاش كيتموا هاد الاشغال. حنا ملي كيكون عندنا l'étude bon pour exécution ولا اشغال للتنفيذ، كنكونوا ديك الساعة عيننا واحد الشركة مع مكتب الدراسات وحددنا معاهم ال marché وحددنا معاهم les normes باش نخدموا on fait référence لواحد cahier des charges. كنحددوا معاهم les conduites، ال matériel كيفاش خصو يكون certifié، يكون متعارف ومقبول عند جميع هاد الناس، لا الشركات الخاصة اللي كتسهر على تسيير الماء والكهرباء ولا les offices. وكنبداو في العمل وكنحددوا الشركة وكنعينوها وكنصايبوا devis ديالنا وكنتوكلوا الله بالنسبة للعمل. Donc هنا بالنسبة للشق ديال les travaux، تيكون عندنا des tranchées. Des tranchées هما هاد les tranchées الكبار الطوال اللي تنحفروهم، تيكونوا بمعايير محدده، خصهم يكونوا في واحد ال profondeur معينة كيعطينا ال bureau d'études. خص هادوك les tranchées يكونوا propres، يكونوا alignés وغاديين ب un certain niveau مقاد، ما يكونش فيه des pentes وطلوع الهبوط ولا des obstacles، donc باش les conduites ديالنا ديال الماء كيمشيو direct. هاد المرحلة كنسميوها مرحلة ديال terrassement، تنتيراسيو les terrains وتنقادوهم. من بعد ملي كنحفروا هاد les tranchées ça sert à passer les conduites. تما فاش كيدوزو les conduites، خص هاد les tranchées ولا هاد الحفرات الطوال اللي كنخدموهم، normalement on prépare le lit، تنسميوه le lit de pose ديال les conduites. خص تكون الرملة فيه، تنحطوا الرمله، ما كنحطوش les conduites ديالنا على التراب ولا على الحجر، تنديروا une couche ديال الرملة propre تقريبا 10 ولا 15 سنتيمتر. هادشي كامل كيحددوا لنا ال bureau d'études. من بعد ملي كنساليو هاد les tranchées، كيجيو المرحلة ديال ال canalisation اللي كنحطوا les conduites ديالنا وكنفرقوهم على حساب ال diamètre. واش عندنا شارع كبير، تيكون غالبا كيدوزو ب les canalisations ولا les PVC D16، تيتحملوا واحد certaine pression. بالنسبة للشوارع الكبار كيدوزو 200. من بعد كنفرقوا، ملي كندوزو ب 200 كنفرقوا بال 110 في الزناقي، وكندخلوا للبقاعي بال 75. Généralement هادو هما les canalisations ولا les conduites diamètre ديالهم. Généralement هادو هما اللي كيخدموا ب certaine pression. هادو bien sûr هاد les conduites تتكون عندهم واحد les certificats de pression، واحد la marque معروفه، وعندهم les attestations ديالهم باش كنعطيوهم من بعد الجهات المختصة باش كيقبلوا لينا la réception ديال les travaux. كاين aussi في côté matériel canalisation، كاين les coudes و les brides اللي تيسميوهم الحريفيه البريده ديال 3 T en 3 brides. هاد les T هما des vannes، واحد les T كبار تيكونوا en fonte، عندهم واحد la capacité تيتحملوا la pression. كنكريو les regards، تتكون aussi des regards كتار. كاين des regards ديال les poteaux d'incendie، كاين des regards اللي كنديرو فيهم les vannes sectionnelles. كاين واحد الفانه كبيرة اللي كناخذوا بها الماء من الشارع الكبير باش ندخلوا للجزيئه. كاين واحد الفانه كبيرة باش الا وقع شي مشكل في التجزئة تما تنقطعوا. وكاين des vannes sectionnelles، كل زنقه ولا كل شارع عندهم des vannes و des regards ديالهم. هادو حتى هما des types des regards اللي كنبنيوهم، كتبنيوهم la société وكتحطهم لينا selon le plan اللي عطانا ال bureau d'études واللي approuvé par الادارات المختصة. Aussi من بعد ملي كنسالو دوك les tranchées وكندوزو les conduites ديالنا وكنفرقوهم على هاد ال lotissement، كل بقعة خص يوصلها التجهيز ديالها بالماء الصالح للشرب. عندنا واحد الشبكه، قبل ما نردمو هادوك les tranchées ديالنا كنديرو une couche de protection. ديك الساعة كنشوفوا ال bureau d'études شنو غيعطينا، واش الرملة ولا الكياس ولا quel type de couche اللي غنديروها pour la protection ديال la conduite. ومن بعد ضروري خصنا نديرو ال grillage bleu، الشبكة زرقاء اللي كنفرشوها على طول داك ال tranchée ولا ديك البلاصة فين ما دوزنا conduite الماء. خصنا ضروري نديرو الشبكة الزرقاء comme signe بان الانسان اللي جاي يحفر من بعد ولا جاو الناس يديروا des travaux، une fois تيقيسوا. والشبكة خصها ما تكونش directement على la conduite، تتكون بعيدة على la conduite ولا على القادوس اللي كيدوز لنا الماء. تيكون تقريبا واحد 60 سنتيم ولا 70، باش الانسان الا حفر ولا قاس بشي engin تيقيس الشبكة تيحبس. Donc ماشي تيقيس الشبكة وتيقيس même temps la conduite. Donc هذيك ضروري خصها تكون. ومن بعد الشركة اللي خدمت لنا les travaux، elle est obligée باش تجيب لنا واحد les plans سميتهم les plans de récoulement، كما شرت في الفيديو ديال الربط بالكهرباء. وهذوك les plans de récoulement كيوريونا من بعد les travaux finis، كل بلاصة فين دايزه، cheminement ديال les conduites، فين كاينين les vannes sectionnelles، فين كاين les vannes principales، فين عندنا les regards والتفراق ديالهم، وكل بلاصة فين كاين regard. كانت lotissement كبيرة خص ضروري يكون داكشي mentionné ب les couleurs ويكون مقاد. وهذوك les plans de récoulement هما اللي كنعطيوهم من بعد للجهات المختصه، واش تنعطيوهم للمكتب الوطني للماء والكهرباء ولا كنعطيوهم للشركة اللي كتشرف على تسيير الماء في ديك المنطقه. Donc هادو معلومات عامه، كاين بزاف د المعلومات اخرين اللي ممكن نضيفوهم. كمكتب الدراسات اللي كنختاروه باش يدير لنا الدراسات ديال التجهيزات، تيدير التجهيزات كاملين، تيكون متخصص en VRD، voirie réseaux divers، وكيقوم لنا بجميع الدراسة ديال التجهيزات اللي يمكنوا عندنا. ماشي كل bureau d'études كيقوم لنا بدراسة معينه، بل مكتب دراسات واحد كيقوم لنا بالماء، تيدرس لنا الماء الصالح للشرب، الكهرباء، l'assainissement، التليفون و les espaces verts وال voirie. Donc كيقوم لنا بجميع الدراسات اللي كيخصونا. المسالة الثانية هي التكلفة ديال هذه الاعمال. التكلفة ديال هذه الاعمال كترتبط بالاساس بالمساحه ديال البقعة اللي بغينا نجهزوها بماء صالح للشرب، وشحال من بقع خرجوا لنا في ديك البقعة الكبيرة ولا في داك ال terrain. Donc الا كانت عندنا بقعة فيها 1 هكتار ماشي بحال بقعة عندنا فيها 2 هكتار، 3 هكتار، وعندها علاقة بشنو منياش كتكون هذيك الارض. الا كانوا بقع اقتصادية ولا بقع كبيره، بقع فيلات ولا بقع صناعيه، donc كل lot تنحتاجوا الربط ديالو بالماء والكهرباء، وبالتالي التكلفة سواء كتهبط سواء كتطلع. Mais généralement كنحتكموا حنا ال mètre linéaire. تيكون عندنا واحد ال mètre، un projet pré-marché، تنعرفوا فيه linéaire شحال عندنا من مترو ديال la conduite. اذا ملي كنعرفوا شحال مترو عندنا دابا un lotissement ولا واحد الجزيئه فيها 1 هكتار، donc كيقدر يخرج لينا تقريبا واحد 1000 متر linéaire ديال terrassement. Donc تنقولوا داك ال terrassement غيكلفنا في الحفير ديالو، الا كان تراب عادي غيكلفنا واحد 60 65 درهم، والا كان حجر، الا كان الجزيئه عبارة عن un sol عندها sol rocheux، تنقولوا كاين واحد 80 85 حتى 90 درهم المتر linéaire ولا ال mètre carré، غالبا mètre linéaire كما قلت لكم. من بعد كنقولوا عندنا la préparation de pose de lit ولا préparation de lit de pose اللي كنحطوا عليه ال canalisation، كيمشي حتى هو بواحد تقريبا واحد 150 حتى ل 180 درهم، من 150 حتى ل 180 درهم ال mètre linéaire. Bien sûr عندنا l'épaisseur ديال الرملة اللي كنحطوها تحت من القادوس. تقدر تكون فيها 40، 30 ولا 10 سنتيم على حساب داكشي اللي عطانا bureau d'études. من بعد عندنا la canalisation ديال les PVC ولا ديال ديك القادوس اللي غيوصلنا الماء. ال PVC خصو certaines caractéristiques، خصو يكون تيتحمل la pression من التحت، يكون معروف بواحد quelle classe de ولا quel type de pression، بحال généralement c'est D 16، و l'épaisseur ديالو واش ديال 200، واش ديال 110، واش ديال 75. وكنشوفوا ال mètre linéaire وكيكون الثمن ديالو على حساب شحال ال diamètre ديالو. وعندنا tout ce qui est pièces spéciales robinetterie، هادو على حساب ال nombre de pièces اللي عندنا وعلى حساب ال nombre ديال les vannes بال diamètre ديالهم، واش ديال 200، واش ديال 110. Aussi عندنا aussi tout ce qui est regard، tout ce qui est génie civil، داكشي ديال تبنايس ديال génie civil. الا عندنا les regards ديال les poteaux d'incendie كيمشيو l'unité، كل regard كنحسبوا الا عندنا 10 ولا 12 ولا شحال من regard على حساب شحال من poteau عطاتنا الوقاية المدنيه. كل regard يقدر يمشي ب 8500 درهم حتى ل 9000 درهم لل regard ديال poteau d'incendie. عندنا aussi des autres poteaux اللي كي des autres regards اللي يمكننا نزيدوهم. كاين les regards sectionnels اللي تتكون فيهم la vanne اللي كنقطعوا بها الماء على الزناقي ولا على lotissement كامل، و d'autres regards، regard ventouse ولا regard de vidange، اللي حتى هما الثمن ديالهم تيكون بوحدو وتيمشي l'unité، combien de regards عندنا مضروب في ال montant ولا في le coût ديالو، اللي يمكن يوصل 7000، 7500 درهم على حساب le nombre اللي عندنا. قد ما كان le nombre كثير قد ما تيكون le coût هابط شي شويه. Bien sûr كنهضروا على le coût ديال réalisation sur place، داخل فيها le transport، داخل فيها la matière première، داخل فيها la main d'œuvre، داخل فيها كلشي. Donc كنعطي des devis، des prix اللي شفناهم réellement في des devis من عند des sociétés. و bien sûr كنزيدو tout ce qui est accessoire، الشبكة الزرقاء اللي كنديروها، nettoyage، oui، ملي كيساليو لنا les espaces ولا الخدمه، donc tout ce qui est terrain خصو يرجع يتقاد وتكون يتالينا propre، ما فيش، ما يخليوناش تراب تما، ما يخليوناش les déchets partout. Donc خصو يكون كلشي يرجع l'état des lieux initial اللي كانت فيها قبل ما تبدا الخدمه. كاين aussi les divers، هما بحال les plans de récoulement. خصنا un plan de récoulement يكون des nombres suffisants، غالبا تيكونوا سبعة ديال les plans en couleur اللي كيحددوا chaque conduite فين غادا وفين داخله ومنين خادا l'alimentation. الا كان شي piquage اللي درناه في شي بلاصة خصو يبان، عندنا des vannes خصو يبانوا ب le nombre ديالهم، وتيكونوا دوك les plans pour l'archive باش الا كانت من بعد شي rectification في les travaux ولا شي modification ولا شي passage غيدوز، تيرشدنا هذاك le plan منين غندوزو وشنو نيفيتيو. Donc حتى لهنا حاولنا نذكروا جميع الجوانب ديال هذا الموضوع. كنتمنى نكون فدت الاخوان اللي مقبلين على هذا النوع ديال الاعمال او لا اللي عندهم اهتمام بهاد الاشغال هذه. نذكر بانه باقي لنا فيديوهات ان شاء الله قادمة غتجي، باقي لنا التجهيز ديال le réseau téléphonique، باقي لنا ال voirie اللي c'est un lot très important، غيكون فيه vidéo détaillée فيه اللي كنهضروا فيه على الطرقان، les rues، les voies، le trottoir، ال recul، tout ce qui est passage piéton، غنهضروا على هاد المسائل هادي. كاين les espaces verts، نشوفوا كيفاش كيكونوا عندنا les espaces verts بالتكلفه ديالهم وكيفاش كنخدموهم وشكون اللي كيخدموهم لينا. Aussi باقي عندنا قلنا التليفون، باقي عندنا l'assainissement، l'assainissement بالاشكال ديالو، حيت كاين trois types: كاين tout ce qui est réseau pluvial، réseau vanne، وكاين les réseaux دابا اللي ولاو كيفرقوا في les villes، في les grandes villes، انهم كيكزيجيو l'assainissement يتقسم ثلاثه، كما قلت réseau les eaux pluviales، les eaux usées و les eaux vannes، ثلاثة les réseaux، ونزيدوا le réseau téléphonique و les espaces verts. Donc généralement هادشي اللي كاين. اخوان، ما تنساوش abonner وبارطاجيو باش تعم الفائدة الناس اللي مهتمين بهذا المجال وبالتقاسم الخبرات، وهذا هو المبتغى من القناه. Donc وصلنا للنهاية ديال الفيديو، السلام عليكم.